يعطيكم العافية جميعا وأهلا بكم بفيديو ثاني. واليوم إن شاء الله راح نبلش بالسيريز سوليوشنز اوف ديفرنشال ايكويشنز. معكم محمد حياصات. خلينا نبلش. سيريز سوليوشنز اوف ديفرنشال ايكويشنز، فيزياء رياضية 2. أول إشي بعطيك هو معادلة تفاضلية، بقول لك بدي حل هذه المعادلة باستخدام السيريز. فأنت شو بتسوي؟ عندك واي برايم بتساوي 2 اكس واي. أول خطوة بتسويها بما إنه بده سيريز سوليوشن، فأنت بتفرض واي كأنها باور سيريز. y equals summation n equals 0 لإنفينيتي an x to the power n. أنا عندي y برايم، فشو بسوي؟ بشتق y برايم equals summation n equal 1 للإنفينيتي an في n في x to the power n minus 1. ليش بلشت من 1 وهو من 0؟ لأنه هون إذا عوضت 0 من البداية، هون n راح تكون 0 وتصفر المعادلة كاملة، فهي بسموها trivial solution أو الحل التافه. فإحنا بنقدم الحد 1 عشان إحنا بدنا الحلول اللي إلها معنى. الصفر trivial solution لنا. طيب عندنا y وعندنا y برايم، شو بنسوي؟ بنمسكهم ونحطهم بالمعادلة. صير summation n equal 1 لإنفينيتي an في n x to the power n minus 1 equals 2. الx بدي افوتها على y، شو بتصير؟ مجموع n equal 0 للإنفينيتي an في x to the power n plus 1، لأنه دخلنا الx عليها. بكل بساطة هسه بدي أخليها homogeneous equation. شنو homogeneous؟ يعني بدي أنقل هذا الطرف للجهة الثانية وأخلي المعادلة تساوي 0. فبتصير زي هيك summation n equal 1 لإنفينيتي n في x to the power n minus 1 ناقص 2 summation n equal 0 للإنفينيتي an x to the power n plus 1 equal 0. ممتاز. هي أنا هيك صارت معي homogeneous equation. هسه شو بدنا نسوي؟ بدنا نحل المعادلة. طيب أول خطوة بسويها بشوف العدادات. خلينا نعوض أول حد بالباور بالإكس. خلينا نشوف. عوض n equal 1 بالإكس بصير x to the power 0. طيب شوف لي الحد الثاني 0 هون إحنا. طيب عوض صفر هون بتصير x to the power 1. إذا ملاحظ هاي بتبدأ من x to the power 0، هاي بتبدأ من x to the power 1. فإحنا شو بدنا نسوي؟ بدنا نخلي الثنتين نفس الباور نفس الأس. فشو بدنا نسوي إحنا؟ هاي بدنا نمشيها حد واحد x to the power 0 بدنا نمشيها حد واحد، نفصل حد منها. طيب افصل أول حد منها، هي واحد، هي A1، هي x to the power 0 بتصير A1 زائد summation n equal 2 للإنفينيتي an في n في x to the power n minus 1. ممتاز. minus 2 في summation n equal 0 للإنفينيتي an في x to the power n plus 1 equal 0. طيب هسا عوض الاثنين هنا تطلع x to the power 1. طيب عوض الصفر هنا برضه تطلع x to the power 1. ممتاز. الاثنين بيبدوا من نفس الأس. هذا اللي بدي إياه أول خطوة. هسا ثاني إشي بدنا نعرفه. طيب A1 شو قيمتها؟ بدنا نعرف قيمة A1. هسا الصفر إحنا نقدر نمثله كباور سيريز برضه بدلالة إيش؟ هسا هاي زي كأنه ال ANs كلها 0. هاي زي كأنها مجموع an x to the power n، بس an كلها 0. يعني هاي لو بدك تفصلها 0 x to the power 0 plus 0 x to the power 1 plus 0 x to the power 2 إلى آخره. عند مثلا 0 to the x to the power والله n إلى آخره يعني.
فأنا عندي ال A1 مضروبة ب x to the power 0 إذا نلاحظ، لأنه أي شيء قوة صفر بعطيك واحد، فأنا عندي المعاملات بتساوي، فشو بصير عندي هنا؟ هي أول حد A1 equal 0، هي طلعنا أول بولينوميال. هسه شو بدنا نسوي؟ بدنا نشوف السيريز، بننزلها السيريز، بصير summation n equal 2 للإنفينيتي an في n في x to the power n minus 1 minus 2 summation n equal 0 للإنفينيتي an x to the power n plus 1 equal 0. طيب ممتاز. أنا هسه شو بدي أسوي؟ عندي مشكلة، هاي شو الأس تبعها؟ n minus 1، والإكس اللي هون برضه شو الأس تبعها؟ n plus 1. هون السيريز n equal 2، هون السميشن n equal 0. طيب أنا شو بدي أسوي؟ بدي أوحد السميشنز وأوحد الأسس. طيب هسا في بالديفرنشال ايكويشنز المعادلات التفاضلية عادية واحد عند الرياضيات، بتذكر في بعضهم كانوا يحكوا لنا ايش؟ خلص والله هنا اطرح من n 2 او اجمع ل n 2 يعني مباشرة. طب بس ما هيش الشغلة مش مباشرة هيك. أول إشي شو بدنا نسوي؟ أنا بدي أوصل هاي ال n to n equal 2 بدي أوصلها ل n equal 0. بدي أوصل الأس x to the power n minus 1 توصل ال x to the power n plus 1. شو بقول أنا؟ let، طبعا هاي أنا بدي أشتغل على هاي بس، let m equals n minus 2، يعني n equals m plus 2. ممتاز؟ يلا هسه بنعوض. محل كل n بدي احط m plus 2. طيب بتصير هاي m plus 2 equal 2، 2 مع 2 بتروح، فبتصير هاي summation m equal 0 للإنفينيتي am plus 2 في m plus 2 في x to the power بتصير m plus 2 minus 1 m plus 1. حلو، بنكمل الحد الثاني بننزله زي ما هو 2 summation n equal 0 للإنفينيتي an x to the power n plus 1 equal 0. طيب هسا الام اللي فرضتها it is a dummy variable، يعني أنا ما بتفرق معي إذا رجعت الام وخليتها n كمان، الدمي variables لأنها ما بتأثر على الموضوع. يعني أنا زي كأني إيش؟ جمعت لكل n 2، يعني بدل كل n حطيت n plus 2، فأنا عندي هاي ال m is a dummy variable. يعني let m equal 2، رجع ال m خليها n. شو بطلع معي؟ summation n equal 0 للإنفينيتي هاي an plus 2، هاي بصير n plus 2 x to the power n plus 1 minus 2 summation n equal 0 للإنفينيتي an x to the power n plus 1 equal 0. ممتاز. السميشنز الاثنين ببلشوا من صفر، والباورز الثنتين متماثلات. شو بقدر اسوي؟ بسحب السميشنز وبسحب الاكس على المشترك، فشو بصفي معي؟ اللي داخل بس. شو بصير؟ زي هيك، تسحب السميشنز على المشترك، افتح قوس، تشوف اللي داخل السميشنز هسه an plus 2 في n plus 2 minus 2 an كلياته مضروب في ايش؟ في x to the power n plus 1 equal 0. هون بما انه القوس كامل يساوي صفر، هسا الزيرو هاي انا بقدر امثلها برضه زي ما قلنا باور سيريز، فهاي
0 في x to the power 0 بلس 0 x to the power 1 إلى آخره. فهاي راح تعطيني 0 والسميشن بيروح. طيب نكمل. شو بصير معي هسه؟ أنا بالقوس بصير يعطينا 0. فأنا عندي n plus 2 an plus 2 minus 2 an equals 0. هذا بعطيني حل إنه an plus 2 equals 2 over n plus 2 كله في an. هاي general solution للpolynomials of the differential equation we have. طيب ممتاز. راح نكون بحاجة هذا ممتاز. طيب خلينا نشوف العلاقات بين الايفن ايز and الاود ايز. فاحنا خلينا نعوض n equal 0. اول وحدة let n equal 0. شوف شو بيطلع معنا. هاي بتطلع a2 equals 2 over 2 اللي هي 1. بتطلع a2 equals a0. أول واحدة. عوض n equal 1. إذا n equal 1 هاي بتصير a3 equals 2 over 3 a1. But we said that a1 is equal to 0. Therefore a3 also is equal to 0. إذا a3 برضه كمان تساوي 0 معناته a5 راح تساوي 0. ليش؟ لأنه a5 is connected with a3 مرتبطة مع a3 and a7 also. معناته all odd terms equal 0. فأنا هسه بختصر على حالي. بدل ما أعوض n equal 1 3 5 7 بعوضها الأود terms فقط. بعوضها 0 2 4 6 إلى آخره. أنا عوضت n equal 0. 1 ما بدي إياها ولا 3 بدي إياها. بعوض n equal 2. هاي بصير a4. a4 equals 2 over 4 بتصير اللي هي half نص a2. و a2 برضو احنا طلعناها equals a0. فهي بتصير كالتالي a4 equals a0 over 2. هي ثاني حد. طيب نعوض n equal 4 لأنه n equal 3 راح تعطيني 0. n equal 4 هاي راح تعطيني a6 equals 2 over 6 اللي هي 1/3 اللي هي ثلث. تطلع ثلث مع a4. و a4 احنا طلعناها اللي هي نص a0 half a0. فهي ايش بتصير؟ كالتالي a6 equals a0 over 6. طيب هسه أنا شايف نمط معين سيكونس ماشي عليها هاي البولينوميالز. فأنا شو بسوي حاليا؟ بدي أعمل بريدكشن للبولينوميالز اللي بعديها. طيب هسه إذا ملاحظ لو أنا حطيت a2 equals a0 over 1 factorial. a2 equals a0 over 1 factorial.
راح تعطيني نفسها A نوت. وهنا لو حطيت 2 فاكتوريال 2 فاكتوريال is equal to 2 برضو 2 by 1 equal 2. طيب هنا لو حطيت هسا ايش اللي بعطيني 6 3 فاكتوريال. لو انا بدي احط 3 فاكتوريال راح يعطيني جواب 6. 3 فاكتوريال 3 by 2 by 1 اللي هي 6. ف A6 equals A naught over 3 فاكتوريال. طيب احنا شفنا نمط معين ماشي عليه، معناته A8 راح تعطينا A naught over 4 فاكتوريال 5 فاكتوريال 6 فاكتوريال الى اخره. فانا طلعت نمط معين. طبعا انا هون بما انه even راح تكون A2n equals انه اذا بنلاحظ هون 6 و 3 وهون عندك 4 و 2 فالعلاقة 2n. هون راح تعطيني A naught over n فاكتوريال. فأنا بدي أطلع الحل اللي أنا فرضته أصلا y. أنا شو فرضت y بالأصل؟ y فرضناها باور سيريز كالتالي اللي هي summation n equal 0 للإنفينيتي an x to the power n. وبما إنه أنا بدي even chance فقط فأنا بقدر أسوي زي هيك y of x equals summation n equal 0 للإنفينيتي a 2n x to the power 2n. و a 2n طلعناها. هذا بعطيني الحل الكامل اللي هو y of x راح تعطيني summation n equal 0 للإنفينيتي لا a naught over n factorial x to the power 2n. هاي الجنرال solution for the differential equations اللي هي ايش؟ هاي لأي differential equation اللي طلعناها اللي هي y prime equals 2xy. هاي general solution لها. هيك خلصنا السؤال هذا. شوفوا. طيب خلينا نشوف مثال ثاني. طيب شوف مثال ثاني. على سبيل المثال example مثلا نعطيك السؤال x y prime equals y. مثال بسيط. هسا أنا بقدر أطلع بطريقتين. الطريقة الأولى من دون سيريز خلينا نشوفها. y برايم ما شو هي بالأصل؟ dy over dx. فهي x dy over dx equals إيش؟ y. يعني x dy equals y dx. إذا بدي أرتبها أكثر راح يعطيني dy over y equals dx over x. يعني خذ التكامل لهم 1 over y تكاملها ln y 1 over x تعطيك ln x. هي هون انتجرال هون انتجرال. هاي راح تعطيك ln y equals هاي راح تعطيك ln x بلس كونستانت سميه c. طيب خذ الاكسبوننشال للطرفين عشان بدي اللين يروح. هاي بتصير y equals هاي ايش بتصير؟ exponential c في exponential ln x. الاكسبوننشال مع اللين راح تروح. طيب قبل هيك
اكسبوننشال سي انا هاي بدي افرضها كونستنت. هسه بنشوف شو هو الكونستنت. هو راح يعطيني وحده من الايز A نوت A1 A2 الى اخره. هسه بنشوف. فانا هون راح يعطيني y equals exponential c في x. طيب مين من البولينوميالز الايز مربوط ب x to the power 1؟ احنا هسه البولينوميالز هسه y انا بعرف انها ايش؟ summation n equals 0 للانفينيتي an x to the power n. هل لو بدي افرضها هل تعطيك a نوت x to the power نوت بلس a1 x بلس a2 x squared to infinity. طيب إذا نلاحظ هنا الإكس مرتبط معها a1، فأنا هنا let exponential to the power c equals a1، يعني راح يعطيني حل y of x a1 by x. طيب هسه أنا حليتها بالطريقة العادية. احنا خلينا نحلها هسه بالسيريس سوليوشن ونشوف اذا راح يطلع معانا نفس الجواب. خلينا نشوف. الطريقة الثانية let y equals summation n equal 0 لإنفينيتي an x to the power n. وعندي y برايم بشتق y prime equals summation من 1 لإنفينيتي an في n x to the power n minus 1. مشتقة x to the power n في x to the power n minus 1. أمسك y برايم بعوضهم بالمعادلة. تصير x في إيش؟ في هاي. دخل الإكس عليها الماينس 1 راح تروح، فهاي هيك راح تصير summation n equal 1 لإنفينيتي an في n x to the power n minus 1 وهي to the power 1 بتروح equals summation n equal 0 لإنفينيتي an x to the power n. هسا شو بسوي؟ بدي أخليها homogeneous equation. بنقل الطرف هذا الجهة الثانية عشان تصير تساوي 0. فهي بتصير summation n equal 1 لإنفينيتي an n x to the power n minus summation n equal 0 لإنفينيتي an x to the power n equal 0. طيب الخطوة الثانية بنعوض أول حد من كل عدات. هنا الباور راح تعطيك x to the power 1، وهنا راح تعطيك x to the power 0. فهسه أنا شو بدي أسوي؟ بدي أفصل حد من السميشن هذا عشان يوصل لهاي. هاي بتصير كالتالي. بنزل أول حد زي كما هو summation n equal 1 infinity an في n x to the power n. نجيب أول حد منها راح يعطيك minus a نوت. بعديها تنزل زي ما هي، بس ما تنسى إنه هاي minus، ما تغلط وتحطها بلس. summation n equal 1 لإنفينيتي an x to the power n equal 0. وقلنا الزيرو هو ايش فعليا؟ x to the power 0 plus 0 x to the power 1 to infinity. و a نوت مضروبة في ايش؟ x to the power نوت. فأنا هون شو راح يعطيني حل؟ أول حل
إنه A نوت راح تساوي 0. فأنا هون بقدر أعمل prediction إنه الإيفن تيرمز راح تعطيني كلها صفر، لأنه بالعادة ال A2 وال A4 الإيفن تيرمز تعتمد على A نوت، فإذا A نوت 0 كلاتهم راح يصفروا. هسه بنشوف. طيب هاي بتصير summation n equal 1 لإنفينيتي n x to the power n minus summation n equal 1 لإنفينيتي x to the power n equal 0. اثنين summations العدادات ببلشوا من واحد، والأسس x to the power n x to the power n كلياته تمام. شو بنسوي؟ نسحب السميشنز والx to the power n عامل مشترك، وراح يصفروا بصفي معاي اللي ما داخلهم بس. فهي ايش راح تطلع معاي؟ an في n minus an equal 0. طلع an عامل مشترك، راح تعطيني an في n minus 1 equal 0. طبعا ال an تساوي 0 هذا بيعني لك انه ال even and odd terms are all equal to 0، ولكن هذا مش منطقي، لانه انا في عندي حل ثاني اللي هو n minus 1 equal 0. فاذا n minus 1 equal 0 هاي صحيحة، هاي اذا بتساوي 0 هاي خاطئة. فاحنا شو راح ناخذ؟ راح ناخذ n minus 1 ومش هاي، راح تروح. فأنا هون شو راح يعطيني؟ إنه n minus 1 equal 0، يعني n equals 1، يعني an ما راح يعيش منها غير n equals 1، وباقي البولينوميالز راح يكونوا 0. يعني أنا الحل y of x راح تعطيني a1 لأنه n equals 1، و a1 مرتبطة مع مين؟ مع x. هي طلع الجواب نفس الجواب اللي طلعناه بالطريقة العادية من دون السيريز، بس بفصل واي برايم دي واي على دي اكس وحل طبيعي، طلع معنا نفس الجواب. فالحل هون متوافق مع الحل اللي حليناه بالطريقة الأولى. هاي خلصنا الموضوع هذا. I think this topic is easy. It doesn't need very much time. خلينا نشوف الموضوع اللي بعديه حاليا اللي هو Legendre's equation. Legendre's equation. What is Legendre's equation? ما هي معادلة ليجندر؟ معادلة ليجندر هي معادلة تفاضلية من الدرجة الثانية. A differential equation of the second order. وهي على الشكل التالي: 1 minus x squared y double prime minus 2x y prime plus L by L plus 1 في y equal 0، وهي homogeneous equation برضه، where L is a positive integer. يعني L is larger or equals to 0، أكبر أو تساوي 0. طيب كالعادة شو بدنا؟ هاي معادلة تفاضلية، بدنا حل هذه المعادلة التفاضلية باستخدام السيريز. فإحنا شو راح نفرض؟ راح نفرض y السميشن الباور سيريز، فy راح تعطيني summation n equal 0 لإنفينيتي an x to the power n، وعندي y برايم و y دبل برايم، فأنا بدي أشتقها مرتين.
y برايم equals summation n equal 1 لإنفينيتي an في n x to the power n minus 1. سوري، هاي طلعنا y برايم، شنو نطلع؟ y دبل برايم equals summation n equal 2 هاي المرة لإنفينيتي an في n في n minus 1 في x to the power n minus 2. ممتاز جدا. ليش هنا 2؟ لأنه إذا عوضت n equal 1 minus 1 راح تعطيني 0. لو عوضت n تساوي 0 هاي ما راح تعطيني 0، بس ال n هاي راح تصفرها، فأنا بختصر 0 و 1 وببلش السميشن من 2. طيب بمسك هاي الثلاث بعوضها في معادلة ليجندر، بتصير كالتالي 1 minus x squared summation n equal 2 لإنفينيتي an في n minus 1 في x to the power n minus 2. طيب minus 2x summation n equal 1 لإنفينيتي an في n x to the power n minus 1 plus the integers l by l plus 1 summation n equal 0 لإنفينيتي an x to the power n all equal 0. طيب شو بدنا نسوي هلا؟ بدنا ندخل القوس على السيريز السميشن هاي، وندخل الاكس على السميشن هاي، وهي خليها برا ما راح تأثر لأنه هاي انتجرز اونلي، فهي راح تعطيك summation n equal 2 لإنفينيتي an في n minus 1 x to the power n minus 2 minus summation n equal 2 لإنفينيتي x تربيع بدنا نفوتها على القوس، يصير an في n minus 1 ندخلها على السميشن مش القوس، هاي minus 2 وهاي 2 بتروح بتصير x to the power n. طيب بتصير هاي minus 2 خليها برا ودخل الاكس، بصير summation n equal 1 لإنفينيتي an في n في x to the power n plus l by l plus 1 summation n equal 0 لإنفينيتي an x to the power n equal 0. ممتاز. الخطوة التالية بدنا نعوض أول حد من كل summation من كل عداد ونشوف كل x من وين بتبلش. هاي لو تعوض ال n equal 2 راح تعطيك x to the power 0، ولو تعوض n equal 2 راح تعطيك x squared x تربيع. هون لو تعوض n equal 1 x to the power 1. هون راح تعوض n equal 0 تعطيك x to the power 0. هاي شو بدنا نسوي؟ أنا عندي x to the power 0 2، فهاي بدي أمشيها مرتين حدين أو بدي أفصل منها، وهاي بدي أفصل منها كمان حدين. هاي بدي أخليها زي ما هي لأني هاي الثلاث بدي أوصلهم لعند x سكويرد، فهاي بدي أفصل منها حدين وهاي بدي أفصل منها حد واحد. بصير كالتالي: أول حد n equal 2 2 minus 1 1 by 2 2 2a2 بتطلع 2a2 x to the power 0. طيب الحد الثاني 3 minus 1 2 by 3 6 6a3 by x to the power 1 راح تعطيك. هي فصلنا حدين بننزل السميشن زي ما هي زائد سميشن n equal بصير 4 لإنفينيتي لأنه فصلنا حدين an
في n minus 1 في x to the power n minus 2. سوري. هاي طلعنا أول سيريز. السميشن الثانية ماينس هاي تنزل زي ما هي، بتصير summation n equal to لإنفينيتي ل a n في n minus 1 في x to the power n. هاي بدي أفصل منها حد واحد، بتصير minus 2 أمسح طبعا طيب هون بدنا نفصل حد واحد، بدنا minus 2 هون تطلع a1 في x. فصلنا حد بننزل السميشن زي ما هي minus 2 summation n equal to لإنفينيتي a n x في n في x to the power n. طيب نروح للحد هذا بدنا نفصل منه حدين كمان بلس l في l بلس 1 هون راح أعطيك a نوت. طيب الحد الثاني بلس l باي l بلس 1 راح تعطيك a1x. بعديها بحط السميشن زي ما هي، so summation n equal to لإنفينيتي a n في x to the power n. طبعا ما ننسى الانتجرز اللي هي l في l بلس 1. كله equal 0. طيب شو بدنا نسوي هلا؟ بدنا نشوف الحدود اللي فصلناها ونساويها بالصفر، لأنه صفر احنا بنعرف إنه إيش؟ 0x to the power 0 plus 0x to the power 1 plus إلى آخره. فالمعاملات راح تتساوى. فنشوف احنا ال x to the power 0 هاي مضروبة x to the power 0 هاي مضروبة x to the power 0، الباقي ما في. فأنا بدي أمسك هاي وهاي لحد هذول وأساويهم إيش؟ بالصفر. فأنا راح تعطيني 2a2 بلس l في l بلس 1 a نوت راح تعطيك 0. طيب فأنا لو بدي أطلع a2 بالنسبة ل a نوت راح تعطيني التالي a2 بتساوي minus l by l plus 1 over 2 وهنا a نوت. فإحنا هي طلعنا علاقة بين a2 and a نوت. ممتاز. طيب خليني نمسح فوق عشان نبدأ نكمل. طيب هسه ناخذ الحدود اللي مرتبطة ب x to the power 1. بتصير كالتالي. عندي 6a3 عندي minus 2a1
ممتاز. عندي A1 بلس L في L بلس 1 A1 كله equal 0. طيب خلينا نمسح. لا خلينا. طيب طلع A1 عامل مشترك راح يعطيك 6A3 بلس A1 افتح قوس minus 2 بلس L بلس 1 equal 0. فأنا لو بدي أطلع A3 راح تعطيني هاي لما تنقلها للطرف الثاني دخل السالب على القوس بصير 2 minus L في L بلس 1 2 minus L في L بلس 1 على 6 كله A1. هاي طلعنا العلاقة بين A3 و A1. احنا طلعنا بين A0 و A2 و A3 و A1. خلينا نطلع العلاقة بين AN بلس 2 مثلا او AN او AN minus 2 و AN. يعني بدي general solution انا اسألها، ما بدي علاقات زي هيك، بدي general in general. طب لو بدي انا A5 A6 A8 شو اسوي؟ طيب هسه احنا خلصنا من كل الحدود اللي فصلناها، فاحنا شو بنسوي؟ بناخذ السميشنز. طيب اول سميشن n equal 4 لانفينيتي an في n في n minus 1 في x to the power n minus 2 minus summation n equal 2 للانفينيتي an في n في n minus 1 x to the power n. The summation ها minus 2 summation n equal 2 للinfinity an by n x to the power n. وعندي آخر summation plus l plus 1 integers طلعهم برا الsummation في summation n equal 2 لinfinity an x to the power n كله equal 0. نمسح تحت. ممتاز. الآن هاي بتبلش من n equal 2. هاي من n equal 2. هاي برضو من 2 بس أنا عندي هاي من 4. كلياتهم x to the power n إلا هاي أنا عندي x to the power n minus 2. فأنا بدي أشتغل بالسيريز هاي أوصلها للشكل هذا اللي بدي إياه. فأنا هون شو بقول؟ let m equals ما بقول n minus 4، أنا بدي أوصل n ل 2 فبقول m equals n minus 2 يعني n equals m plus 2 وهي dummy variable فأنت بتقول let m equal n. ممتاز. شو بتصير؟ بصير كالتالي، يعني أنا بدل كل n بدي أزيد لها 2، يعني بدل كل n بدي أحط n plus 2 مباشرة يعني بعد الفرض هذا وبعد الدمي فاريبل. فبتصير النحو التالي summation n equal 2 لإنفينيتي، هاي بصير an plus 2 هاي n plus 2 هاي n plus 2 minus 1 n plus 1 هاي بصير x to the power n minus 2 plus 2 وباقي السيريز بنزلهم زي ما هم بتصير minus summation n equal 2 لإنفينيتي
an في n n minus 1 x to the power n minus 2 summation n equal 2 لإنفينيتي ل a n في n x to the power n plus l في l زائد 1 summation n equal 2 لإنفينيتي ل a n x to the power n equal 0. ممتاز. كلياتهم نفس الباور، كلياتهم نفس العداد، بسحبهم عامل مشترك وبصفر. بصفر معي مين؟ اللي ما داخل السميشن. مع الاثنين طبعا. عندك ال بلس 1 و an. فبتصير لك على النحو التالي n plus 2 by n plus 1 a n plus 2 minus n by n minus 1 a n. بحب أنا أكتب الأيز بعد، ما بعرف ليش، بحسها أحلى. طيب minus 2 n a n. n هاي يعني ننساهاش. بلس l في l بلس 1 a n equal 0. طيب هاي عندي a n و a n و a n، بطلعها عامل مشترك بتصير n بلس 2 في n بلس 1 a n بلس 2. طلع a n من دون سالب طبعا. هاي دخلها بالقوس سالب n في n minus n سكويرد، وماينس n في minus 1 بلس n. طيب وبلس n وماينس 2n minus n بتصير. هاي خلصنا من هذا. هاي بتنزل بلس l في l بلس 1 كله equals 0. طيب هاي لو تطلع سالب n عامل مشترك بتصير سالب n في 1 بلس n. طيب هسه مباشرة بدي أطلع ما هي a n بلس 2 equals. هاي اعتبرها قوس لحاله، بتنقول له هون بيجي نفسه بس بالماينس، بعدين داخل السالب عليه. هاي بتكون سالب n في n بلس 1 بتصير n، بتصير n في n بلس 1. مظبوط؟ انه هاي طلعها سالب n وعلى الجهة الثانية بتصير n، وهاي بتصير ماينس n باي l بلس 1. طيب بعديها بقسم على عوامل a n بلس 2 اللي هم ايش؟ n بلس 2 باي n بلس 1، وكلياتهم مضروب في ايش؟ a n. هاي هيك general solution for the Legendre polynomials. هاي علاقة عامة، هاي general for Legendre's polynomials. علاقة عامة عشان أطلع ال A's. طيب نروح هيك تصوير واضح. ممتاز. طيب هي
الليجندر ايكويجن حلها متعب شوي وطويل، بس هو يعني سهل، بس بده تركيز شوية. هو سهلة بس بدها تركيز يعني مع حل طويل، فبدك تضلك مركز وانت بتحل بيها. بس ان شاء الله ما بدها اشي، مع الوقت تتمرن عليها بتصير احسن ان شاء الله. طيب شو رأيكم هسه نبلش بالليجندر بولينوميالز. موضوع سهل وبسيط، ما اتوقع بده اشي، ما في الحل الطويل زي اللي هسه شفناه. Legendre's polynomials. Legendre's polynomials اللي هي احنا هسه شوي طلعناها، اللي هي ال ANs، اللي طلعناها علاقة عامة بين AN+2 مع AN، برمزوا لهم بسيريز اللي هي PL of X. هاي برمزوا لها بالليجندرز بولينوميالز. ما شو هي PL of X؟ هاي بتساوي A0 x to the power 0 plus A1 x plus A2 x squared إلى آخره لعند وين؟ AL x to the power L. يعني لو بدي أمثل PL of x كسيريز راح تعطيني التالي: summation L equal 0 لإنفينيتي ل AL AL في x to the power L. طبعا وإلها خاصية كمان هاي، إنه PL للواحد equals 1 always، دائما PL للواحد يساوي 1. يعني مجموع الليجندر بولينوميالز من دون الاكسس، يعني الاكسس عوضها 1، A0 plus A1 plus A2 plus إلى AL راح يعطيك 1. هاي خاصية من خصائص ليجندر بولينوميالز. هسا أنا فرضاً بدي أطلع P3 of X، يعني هون أعوض L equals 3. هسا لما بدي أطلع 3 هي odd term. بالليجندر بولينوميالز إذا بدي أطلع odd term الإيفن terms ما بعوضهم. نفس الإشي كذلك إذا بدي أطلع even term لليجندر بولينوميالز الodd terms ما بعوضهم بالليجندر بولينوميالز. كالتالي يعني لو بدي P3 of X A0 ما راح أعوضها، فأنا شو بعوض؟ A1 X plus A3 X cubed. يعني I skipped A0 and A2، تعديتهم. نفس الاشي لو بدي اطلع مثلا P4 of X. P4 of X A0 X to the power not 1 A1 هاي odd term ما بعوضه، I skip it and go to A2 plus A2 X squared A3 skip بتروح ل A4 A4 X to the power 4. هاي هيك طرق كيف تطلع P3 and P4. هاي always شوفون بالصورة. طيب خلينا نشوف example على تريك من التريكات مرات بيجيكوا بالامتحانات منه. شوف الاكزامبل بقول لك
solve the following differential equations. واحد يقول لك 1 minus x squared y double prime minus 2x y prime equal 0. اثنين بدي 1 minus x squared y double prime minus 2x y prime plus 2y equal 0. وآخر معادلة بدي 1 minus x squared y double prime minus 2x y prime plus 6y equal 0. طيب هسا لما تجيك معادلات من الشكل هذا، انت بدل ما تعوض y equals مثلا summation an x to the power n وتفوت بالمتاهات وحل بده ربع ساعة تقريبا، بدل ما تسوي الحركة هاي، هسا هاي شكل من اشكال Legendre's equation، بس هون انا شو ناقصها؟ l في l بلس 1 في y. اذا l في l بلس 1 رايحة معناته l equals 0 هون، عشان هيك راح للحد الاخير. هون موجودة 2y، 2 هاي بتمثل قيمة l في l بلس 1. طيب عوض مثلا l equal 1 بلس 1 2 باي 1 2، معناته هاي l equal 1. هون 6 عوض هون مثلا 2 بالال، 2 بلس 1 3 باي 2 تعطيك 6، معناته هون l equals 3 l equals 2 l equals 2. فإذا هاي l equals 0 أول وحدة، هاي راح تعطيك p naught of x. هاي إذا l equals 1 معناته هاي راح تعطيك p1 of x. وهاي إذا l equals 2 هاي p2 of x. وهاي من ليجندر. الفيديو الجاي ان شاء الله راح اورجيكم هاي بي نوت راح تعطيك 1، هاي بي 1 اوف اكس راح تعطيك اكس، بي 2 اوف اكس راح تعطيك هاف نص في 3 اكس سكويرد ماينس 1. كيف؟ ان شاء الله الفيديو الجاي بنشوف. اتمنى اليوم انكم استفدتوا من هذا الفيديو، وهيك بنكون خلصنا Legendre's equation. والفيديو الجاي راح نبلش نكمل على Legendre's polynomials. راح اورجيكم كيف تطلع P0 P1 P2 بكل سهولة، موضوع ما بده 5 دقايق ان شاء الله. بعديها بدنا نفوت بلايبنز رول. لايبنز رول اللي هي بيكون معطيك مضروب اختيارين زي x sin x او x cosine، بقول لك بدي المشتقة 1700 2000 لا حاصل ضرب الاقترانين. بعديها بدنا نفوت بالرودريغيز فورمولا. رودريغيز فورمولا هاي طريقة أخرى لإيجاد Legendre's polynomials البيز P of x P L of x. وبعد الرودريغيز فورمولا بدنا نبلش إن شاء الله بالجنريتنج فانكشن اوف Legendre's polynomial، الدالة المولدة والدالة المولدة لكثيرات حدود ليجندر. أتمنى أنكم استفدتوا اليوم إن شاء الله من شرحي، والفيديو الجاي إن شاء الله راح نبلش برودريغيز فورمولا واللايبنز رول زي ما قلنا والجنريتنج فانكشن. يعطيكم العافية جميعا.